أسباب تعادل النادي الأهلي أمام الجونة النهاردة في الدوري، صلي على النبي وتعالى أقول لك سريعا. حاجة معانا تغيير كتير في التشكيل ومفيش ثبات في التشكيل، وده بيشتت اللعيبة، واللعيبة أصلا عايزة تلعب مع بعض كتير عشان ينسجموا ويقدروا يدوك الماتش من الأول. حاجة معانا طبعا أوضة اللبس شكلها مش متسيطر عليها، ونرفزة حسين الشحات كتير في الملعب، واللي هو مصمم يجيب جون من نص الملعب على الفاضي. وطبعا كابتن محمد هاني لازم يريح، شكله كان تعبان النهارده، شكله مش قادر يدي، هو سبب من الجون اللي هو دخل فيه ببلانتي. طبعا اليو ديانج نازل ومش قادر يدي قوه، ايه السبب؟ مش عارفين. هل هو عايز يمشي؟ لو عايز يمشي يلا مع السلامه. طبعا معانا من ضمن الاسباب محمد مجدي قفشه، ماتش حلو وماتش وحش، ما دي حاجه تضايق برضه هو بالرغم من اني بحبه، بس هو للاسف النهارده كان سيء جدا. طاهر محمد طاهر. وطبعا موديست جاب جون عالمي النهارده، كنت اتمنى النادي الاهلي يكسب عشان يكلل مجهود موديست بالجون العالمي ده. وطبعا لازم ادي تحيه لكابتن علاء عبد العال، وانه لعب جيم مفتوح في الشوط الاول وفاجئني انا شخصيا، ولعب ماتش حلو، بس قفل في الشوط الثاني ورجع كالعاده. تاني حاجه لفريق الجونه، لازم ادي حق احمد بالحاج وكابتن احمد موكا على حقهم في الماتش ده. وطبعا احمد موكا نجم اللقاء، وبصراحه لعيبه هايله، واتمنى في يوم من الايام يكونوا في فرق كبار. كل التوفيق للنادي الاهلي، وما تنساش اهلنا في فلسطين من الدعاء، وان شاء الله نصر الله قريب جدا، دعواتكم كتير.